सूरत النساء इब्तिदा से। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सूरतुन निसा मदनिय्यह। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहन नासु इत्तक़ू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम मिन नफ्सिन خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا صدق الله العظيم. اقرأ من قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. سورة الصف. مدنية. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما
في الأرض وهو العزيز الحكيم يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين وإذ قال صدق الله العظيم الفاتحة جزاك الله इंशाल्लाह। देखिए भाई, मुझे नहीं पता इस बच्चे का उस्ताद कौन है, बड़ा शानदार इसकी आवाज़ है, साउथ है। बात ये कि उस्ताद से मेरी गुजारिश है कि बच्चे को इतना ज़ोर न लगवाना कि उसका गला पूरे सपारा पाँव पड़ने के बाद बैठ जाए। तो ये आपने ख्याल रखना है कि बच्चे को उस लिमिट तक पढ़वाएं ताकि वो अपने गले को मेंटेन कर सके और अपनी छाती से पढ़े। माशाल्लाह। अच्छा जी।